ايه مالك؟ مش في المود خالص؟ لا مش في المود خالص. طب ايه رايك لو رحنا اتعشينا مع بعض بعد ما نخلص؟ خليها مره تانية. هلا مالك؟ انت بتردي عليا بالعافيه يعني مش عايز ننزل فيه. هنعمل ايه في اللي احنا فيه؟ اصل انا الوضع اللي احنا فيه ده مش عاجبني خلاص اني مار. هو انت بتتكلمي بجد صح؟ اه بس انت عارفه كويس قوي ان انا الوضع ده انا يعني كان نفسي اغيره، وانت اللي مصره ان انت تفضلي فيه وكنت مبسوطه جدا كده. وافقتك ان احنا نغيره، وبعدين حصل ايه؟ ما حصلش اي حاجه، وانا دلوقتي بقى منظري زي الزفت قدام اهلي. انت اللي مصره تدخلي اهلنا في الموضوع. لازم ادخل اهلنا، امال ايه؟ عادي خليه بيننا وبين بعض. ليه ندخل ناس مالهاش علاقه بالموضوع فيه اصلا؟ ايه؟ انا المفروض اتجوز من ورا اهلي؟ لا انا ما قلتش كده، هنقول لهم. انا هقول لاهلي وانت هتقول لاهلك، بس اللي عاوز يجي اللي يجي، اللي مش عاوز هو حر. بس ده ما كانش كلامك من الاول، انت قلت لي ان كل حاجه هتمشي طبيعي. ايوه وانا حاولت ولسه بحاول على فكره، انا مصر احارب اي حد عشان خاطر افضل معاكي، بس انت هتقدري تعملي كده؟ لا ما عنديش اي طاقه ان انا احارب حتى لو حاجه انا عاوزها. يعني انا قللت من نفسي لما قبلت بالوضع ده من الاول. لما اهلك يبقوا يوافقوا يبقى تعالى قول لي، غير كده سوري باي. يعني هتضحي بيا بالسهوله دي؟ باي.